الخير مشاهدينا وحياكم الله معنا مع بداية حلقة جديدة من برنامج صباح الشارقة. مشاهدينا، إنجاز جديد يضاف لإنجازات الشارقة الثقافية. بالأمس اختيرت عاصمة للثقافة العربية، وهي اليوم تختار لتكون عاصمة للثقافة الإسلامية. من هذا الاختيار الجديد تأكيد لدور صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة، الذي لم يبخل بدعمه للثقافة والمثقفين سواء في الإمارات أو الخليج أو المنطقة العربية، بل وامتد عطاؤه ليشمل الثقافة في كل مكان. كيف وصلت الشارقة إلى هذه المكانة عربيا ودوليا؟ هذا ما سنناقشه اليوم في صباحنا الجديد. مساء الجنة قد يكون العنوان غريب نوعا ما مشاهدينا، لكن هو عنوان الفيلم الإماراتي المشارك هذا العام في مهرجان الشرق الأوسط السينمائي الدولي في أبو ظبي، وهو المخرج جمعة السهلي. اليوم أيضا بإذن الله ستكون لنا وقفة مع جمعة للتعرف أكثر إلى هذا الفيلم وما يطرحه من أفكار وقضايا. إذا مشاهدينا، سيكون معنا هذا الصباح مجموعة من التقارير المصورة التي سنضعها بين أيديكم للتعرف على مجالات كثيرة في الحياة. أيضا لدينا معلومات مفيدة كثيرة، أيضا هذه المعلومات تفيد الجميع. الآن مشاهدينا أصطحبكم لنتعرف مع بعض على صحافتنا المحلية وما فيها من أخبار محلية أيضا ومنوعة عالميا وعربيا. ونبتدئ مع الصحافة بإذن الله. صحافتنا الأولى مشاهدينا هي الخليج، واخترت لكم منها هذا العنوان أو هذا الخبر: اتفاقية لتحصيل فواتير الكهرباء والمياه إلكترونيا في الشارقة. وقعت هيئة كهرباء ومياه الشارقة اتفاقية مع مؤسسة الإمارات للاتصالات لاستخدام أجهزة وماكينات الدفع الآلي لتحصيل فواتير الاستهلاك من خلال هذه الماكينات. طبعا هذه الاتفاقية تخلي المستهلكين إمكانية دفع قيمة مستحقات الاستهلاك الشهري في أي ماكينة أو أجهزة للدفع الآلي. أيضا ضمن هذه الاتفاقية أو المشروع ستضاف أو ضمن هذه الخطة المتكاملة اللي تنفذها الهيئة تشمل افتتاح وتطوير مكاتب فرعية جديدة تغطي كافة أرجاء مدينة الشارقة. وأيضا ستكون هذه الماكينات متواجدة في الكثير من المحلات التجارية أو في كثير من الأسواق والجمعيات التعاونية. هذا بالنسبة لخبرنا الأول. الخبر الثاني أيضا مشاهدينا هو من الشارقة عن اختتام فعاليات يوم الطالب الجديد في جامعة الشارقة. يقول الخبر: نظمت جامعة الشارقة يوما رياضيا مفتوحا بمناسبة يوم الطالب الجديد بهدف التعارف والتآخي بين الطلاب القدامى والجدد ومشاركتهم في منافسات شريفة مع أساتذتهم. طبعا هذه المشاركات تعرف الطالب بالمنشآت الرياضية الموجودة في الجامعة، إضافة إلى ربط الجامعة أو فرق الجامعة بالعناصر الجديدة، أيضا صقل المواهب الجديدة اللي تعرفون عليها. مشاهدينا، لا شك أن جامعة الشارقة تحوي الكثير من المجمعات الرياضية على أعلى مستوى، فيها يجد الطالب الكثير من المتعة وأيضا يمارس أنشطة الرياضية. ضمن أيضا الأخبار الأخرى، توقف تسرب الأملاح من التربة الصحراوية. شركة إماراتية ألمانية تنتج رمالا عازلة تمنع هذا الهدر للمياه. حتى وصلت شركة إماراتية ألمانية إلى تقنية جديدة تمكن من معالجة الرمال الصحراوية لإنتاج رمال عازلة تمنع تسرب مياه الري في طبقات الأرض المنخفضة، مما يحول دون هذه الكميات الكبيرة من المياه. أيضا هذه الرمال لها فائدة أخرى، هو أنها تمنع تسرب الأملاح الموجودة في التربة الصحراوية إلى العمق حين استصلاح هذه الأراضي للزراعة. من الأخبار الأخرى طبعا